الحمد لله الذي دوادى كل شيء عظمته. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. الحمد لله يحب من دعاه خفيا ويجيب من نداه خفيا ويزيد من كان منه يحيا ويكرم من كان له وفيا ويهدي من كان صادق الوعد رضيا. اللهم يا رازق السائلين، اللهم يا راحم المساكين، اللهم يا ولي المؤمنين، اللهم يا خير الناصرين، اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا، اللهم إني أسألك سعة في الرزق، اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا، اللهم استجب دعائي من غير رد. اللهم لك الحمد، الحمد لله الذي دوادى كل شيء عظمته. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. الحمد لله الذي دوادى كل شيء عظمته. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. اللهم لا تجعل بيني وبينك في رزقي أحد. اللهم اجعلني أغنى خلقك بك. اللهم يا ذا الرحمة الواسعة لا يعذب عنك شيئا. اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا قاضي الحاجات اقضي حاجتي وفرج كربتي. اللهم يا باسط اليدين بالعطايا سبحانك من قسم الأرزاق ولم ينسى أحد. اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات، اللهم سخر لي الأرزاق والفتوحات في كل وقت وساعة وهون علي كل صعب. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي جعل
لكل شيء قدر وجعل لكل قدر أجل وجعل لكل أجل كتاب. الحمد لله الذي سبحت له الشمس والنجوم. الحمد لله الذي أحصى كل شيء عددا ولا يترك في حكمه أحد. اللهم إني أسألك شكر نعمتك. اللهم إني أسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك وأسألك لسانا صادقا وقلبا سليما وأسألك من خير ما تعلم وأستغفرك ممن تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم إنا شكر نعمتك. اللهم إن شكر نعمتك تستحق الشكر فعلمني كيف أشكرك يا من لك الحمد. ربي اجعلني لك شاكرا. ربي اجعلني لك شاكرا لك ذاكرا لك راهبا يا رب العالمين. اللهم يا رازق السائلين. اللهم يا راحم المساكين. اللهم يا ولي المؤمنين. اللهم يا خير الناصرين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا. اللهم إني أسألك سعة في الرزق. اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا. اللهم استجب دعائي من غير رد. اللهم لك الحمد. الحمد لله الذي وضع كل شيء عظمته. الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته.